حضرتك ايضا شاعر؟ لا. اي شاعر. ليش من سالتك المقدمة قالت لك انت شاعر قلت لها لا؟ انا اقول لك يعني هذا خاف كنت. من؟ يعني خاف العالم، يعني خاف يشوفون هيك وهاي، فأقول لك من صعوبة النطق قصدك؟ ها اي، هو هذا اللي يعني. هذا اللي ردت تقوله. هاي رسالة لكل واحد يتنمر عليك وطريقه نطقك في الكلام انت وجهها. يعني انا يعني كلش احبكم. اوف. التهيت بجيتك وعفت المفاتيح وقلت لهم شلون اكسر قيوده، حسبالي بعدني وياك زعلان، الماي يسولف وياك بركوده، السجين الحفر حفره وما تكفيه، مو بطران بس يضمن وجوده، احبك ما قلت عنك ولا يوم، كاني من علي حتى بردوده، أم بكثر ما شافتني تعبان قالت منو العايفني على موده، وقلت لها لي رب انسان لو راح شلون يعيش، قالت عيشه ساده.